كما قبل شهر كان حريق المصحف الشريف في النرويج، وكان تظاهرات في إسلام آباد وفي لاهور وفي كراتشي، وحتى يكاد أن يخرب كل شيء. هذا الأمور نحتاج إليه أن نتوجه إليه من طريق وزارات الشؤون الدينية، ونقف موقف واحد ونتكلم في تلك المجتمعات في غرب، في أوروبا وفي أمريكا. في تلك المجتمعات ناس معتدلون ويقفون مع العدل في موضوعات، وإن كان هم في الأقلية ولكن هم غالب الأقلية. نتوجه إليهم ونتكلم في الموضوع من طريق وزارة الخارجية، من طريق الحكومة، ومن طريق غير الحكومية. وفي الأخير أشكر نيابة عن الشعب الباكستاني لسيدي جلالة الملك وقيادة الأردنية الهاشمية، خصوصا من حسن